سلام بنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. اليوم كما شفتوا في العنوان سي اون فيديو اللي كتعجبكم في ماشين بزاف، حيت سافو بيرمي تعرفوا الراي ديالي على بزاف ديال المنتوجات. دو توت فاصون صافي تري لونطون ما درتهاش، شي 4 شهور ولا 5 شهور هادي، مع جو في اون بوز في هاد ليتي. دونك هاد البانيو كامل عامر بلي برودوي فيني. دونك الا كانت هاد لا فيديو كتهمكم بقاو معايا. اول منتج هو هاد لو ديودورون ديال ريكسونا، اللي جاي بحال هكا كتطلعوا كتخرج لكم واحد، كاين واحد التقيبات هنا وكتخرج واحد لا ماتيير بيضاء وكتابليكيوها. ريحته واعره بزاف. بور لو مومون كندير بحالو نيت ولكن ديال دوف. ولو تريك اللي نقول لكم اللي ما عجبنيش فيه واللي عصبني وجو بونس ما بقاش نشريه، سي كو كيخليو لي طاش في الحوايج. سي با بوسيبل. ايماجيني ناضين الصباح خديتو الدوش بالزربه وباغيين ديروا ديودورون تلبسوا دغيا حوايجكم وتخرجوا سافوتاج لي فيتمون. ça m'est déjà arrivé de me changer 3 fois à cause de ça le matin. Même s'il tient وريحته واعره, il tient toute la journée. ولكن c'est chiant quoi quand tu veux sortir. t'as peut-être que le bus, si tu rates le bus غتمشي معطل الخدمه ولا تمشي معطل للقرايه و tu as ça qui te tache les vêtements, c'est un peu chiant. Mais sinon ça reste un très bon produit. Ouais, normalement il est censé durer في الليل ودوزو به toute la nuit pour qu'il agisse زعما toute la journée. ابخي بوغ لي بيرسون لي ما كياخدوش لا دوش ديالهم في الليل كياخدوها الصباح، ديروا في الليل تعاود دوش غادي تمشي لافيكاسيتي ديالو. دونك فوالا. بون كو دو كور فلوب او ميم طون. بوتيتر شي نهار نعاود نشريهم مي نو. ابخي جي بريفير هذا ديال ريكسونا في الريحه على ديال دوف، وما عندهم لا ميم افيكاسيتي، ولكن هذا في لودور سي بلو فري. ساليت هاد لو سيروم ديال كيلز، هذا بل فيتامين سي. كانت شي واحد الريحه ديال لي زاغرون جو بونس حيت فيه الماندارين. هذا سيتي اون بومب. je l'ai adoré, je n'ai pas arrêté de l'utiliser une fois بديتو ما حطيتو حتى تسالى. pour les personnes اللي عندهم des petites ridules, ما تنهضرش على لي ريد الكبار مي لي ريد لي صغيورين. il aide à les atténuer, il donne واحد la peau repulpée en bonne santé. صراحه je l'ai adoré. Kiss, de toute façon, si vous avez le budget, je vous conseille largement leurs soins حيتاش كيستاهلوا الثمن اللي كتحط فيهم. ساليت هاد لو ديماكيون بيفازي ديال كيكو بور كلين ايز اند ليبس. غادي نخلي لكم دو توت فاصون اللي ما كانوش كيبانوا لكم هنايا مزيان القرايه في داكشي، غنخلي لكم السميات وغنخلي لكم لي فوتو ديالهم او ميم طون كوم سا، حيتاش جو سي كو لا لومينوزيتي كثيره وما كيبانوش لكم مزيان. هذا عجبني حيتاش كيحيد مزيان المكياج، وما عجبنيش حيتاش il me brûlait les yeux alors que j'ai pas les yeux sensibles. دونك الا كانوا عندكم لي yeux sensibles ولا عندكم لي yeux عاديين افوير كياكل في العينين بزاف. après pour un démaquillant biphasé je vois pas l'utilité انك تستعملو غير في وجهك وما ديرش به عينيك، لان جينيرالمون سو سون دي ديماكيان اللي كيكونوا فيهم زيت باش يحيدوا فريمون الماسكارا والمكياج واتر بروف ديال donc je vais pas le racheter. Voilà. J'ai fini هاد le shampoing اللي تا هو كان un coup de cœur في هاد l'été هذا. il rendait pas mes cheveux, il m'alourdissait pas les cheveux. كنت كنحس بهم خفاف. كيدير كيخلي ليهم دوك لي بوكل خفاف ديالهم، باسكو كون بارفوا فاش كندير دي شامبوان اللي كيكونوا كينقيو جلد الراس بزاف كينشفوا لي تالمون لي شوفو كو فاش كينشفوا لي مي شوفو ما كيديروش دوك لي بوكل ناتوريل اللي مولفين يديروا، كيوليو منفوخين بحال هكا. هذا كان زوين، ريحته زوينه، كينقي مزيان الشعر، كنحيد ليا الحكه اللي عندي في جلد الراس. جو فو لو ريكوموند اسيي. واخا يبان لكم ليكيد ما كيرغويش بزاف، ولكن سي دو لا بومب. انا في الاول ما كنت
كنقول سي سور ما غاديش يعجبني. مي فينالمون جي ترو ابريسي. كيجي مع واحد لو ماسك ديالو اللي مازال ما ساليتش، جي با eu le temps de bien le tester et je vais vous en parler après en détail. ساليت هاد لو ميسالير ديال افين que j'ai adoré. niveau ريحه un peu moins. كنت فاش كنديماكي بها كنبدا نشم في راسي بحال ريحه الحنه. المهم ولكن صراحه الى افيكاس، كتحيد مزيان. ميم لو ماكياج واتر بروف كتحيدو مزيان sans aucun problème. Je vous la recommande vivement. Après c'est une bouteille de 400 ml. Elle peut largement انا وقيله دوزت ليا 2 mois ديال الصيف. Et je me maquillais quasiment chaque jour pour aller en stage ou حتى في الويكاند باش نمشي للخدمه. C'était rare les journées vraiment pendant tout l'été دوز وقيله شي 2 semaines sans me maquiller. Voilà donc دوزت ليا شويه في الكوطون الوجه كامل. ساليت هاد لو ديسولفون ديال لي زونغل. هذا عادي الماركه اللي ما عندها سميه ديال كارفور pour les ongles هنا. هذا surtout je l'ai utilisé pour les ongles de mes pieds parce que راكم عارفين الحالة ديال الظفاري ديال اليدين ما كيكبروش ليا. كان جو مو رونج لي زونغل حتى الا ما avec le stress et tout. وحتى لا ما كنتش كان هذا كنعدهم واخا كيكبروا كيعاودوا يتهرسوا حيتاش ils sont très fragiles. Donc voilà, هذا je l'ai déjà racheté parce que ça coûte rien, شي 70 centimes وقيلا. وي 70 سنتيم ما نديرش نشري ديسولفون ب 5 اورو ما شحال داكشي باسكو كاملين كيحيدوا الصباغه وصافي. ساليت هاد لو كومبو هذا ديال لو غوماج ديال Yves Rocher. vous avez déjà mon avis, c'est un coup de cœur qui gomme مزيان الوجه. Après peut-être pour les peaux un peu plus sensibles يirrite لهم شويه la peau parce que les grains شويه حرش هما ils sont fines ولكن شويه حرش. mais sinon c'est de la bombe. انا اختاريت نديرو مع هاد لو جيل نيتويون pour les peaux mixtes, mais vous pouvez choisir le gel nettoyant en fonction du type de peau ديالكم. هذا c'était un top. هاد la gamme ديال لي شامبوان Head and Shoulders. هادي c'est une nouvelle gamme. خرجوا واحد لي nouvelle gamme بزاف من خرجوا شي 6 je pense. انا خديت هادو suprême lisse à l'huile d'argan, des cheveux impeccables toute la journée. Shampoing après shampoing. Pour la première fois c'était une catastrophe. Pour la première fois c'était une catastrophe les produits ديال Head and Shoulders. C'est pour la première fois que je déteste leurs produits. Gras بزاف. في الاول كيسحبني حيتاش l'après shampoing. Après j'ai arrêté d'utiliser l'après shampoing بقيت كنستعمل لي شامبو. عرفتي واخا تشلو من الماء 100 عام كيخليك واحد لا ماتيير لاصقه في شعرك مقلقه بحال ما عرفتي تكبيتي قرعه الزيت على راسك. عرفتي كنعيش فيه من بعد فاش كنت كنخرج من الدوش كنبغي نصايبو. عرفتي تالمون مزيت كندوز عليه بالسيش شوفو ولا بروس. هو ناشف كينشف ولكن كيبان بحال فازك بقوه الزيت اللي فيه. ساليتو بالسيف هذا vraiment ساليتو بالسيف. j'ai arrêté d'utiliser celui-là. وهذا لا ساليتو غير pour fois quand j'ai pas le temps de faire de m'épiler à la cire chaude. كنكون هكا خارجه فيت فا ولا شي حاجه كنستعمل الغازوار. je l'ai utilisé pour parce que هذا c'est une astuce que j'utilise. ما تريبين في الدار كوميم. طي من تما واش سطيت. هذه سي اون استوس كو جوتيليز باش حيت جينيرالمون فاش كتكونوا فاش كتحيدوا بالغازوار من بعد كيبدا يكبر الزغب كيجيب الحكه وداكشي. مي فاش كتستعمل ابري شامبوان كيرطب لا بو دو كو elle n'est pas irritée فاش كدوزو عليها بالغازوار et s'irrite pas facilement. هذا هكا باش ساليتو. وهذا ساليتو بالسوسين شفاء. هاد لا غام جو لا كونساي با. ابري الا كان شي واحد شعرو ناشف وي بوتيتر. مي انا شعري عادي في سميتو في لي لونغور عادي في الغاسين غرا
ما وافقتنيش كاع بتاتا. الا كانوا مجربين هاد ديفي قولوا لي شنو الراي ديالكم فيها. ساليت هاد لو جيل دوش هذا ديال تايتي، هذا تايتي سميتو سوكومبي و ديزير سكري في الاحمر. هادي لا غام جديده ديالهم. هذا سيتي في واحد ريحه سكري ان بو بلو سكري. il était bien, il a bien, je les aime bien. انا هاد لي جيل دوش ديال تايتي كيخليو ريحه زوينه مي qui dure pas très longtemps. Moi après je m'hydrate la peau avec un crème, avec un baume pour le corps ou là un lait hydratant, donc ما كتبقاش فورسيمون ريحه. sinon même si حتى في الايامات اللي كنعكز وما كنديرش كريم ما كتبقاش ريحه بزاف. mais c'est sympa sous la douche, il lave très bien, il coûte pas cher. Voilà, moi je les aime bien. ساليت واحد اخر وهذا زرق سميتو فريسوني دون لي فاغ رافريشيسانت. شوف ما كندير واحد اخر نو. هذا كان فيه واحد ريحه ان بو بلو فريش ديال بحال العشوب بحال الورد بحال المهم. il était bien حتى هو مي جو بريفير لو روج الريحه ديالو كانت احسن. فوالا هادو c'est sûr je les rachète régulièrement d'autres goûts. D'ailleurs celui qui est dans ma salle dans ma salle de bain c'est un Tahiti mais fait rire. C'est le gel nettoyant végétal rafraîchissant à l'extrait d'aloe vera dial Garnier. Ce sont mes meilleurs gels nettoyants اللي كاينين في les grandes surfaces. Et là كتقلبوا على de bons gels nettoyants في les grandes surfaces, ceux de chez Garnier ils sont magnifiques. هذا جديد genre c'est une nouvelle gamme. ريحته واعره كتحس بلابو ديالك تو سامبلومون نقيه، كتحس بها فريمون نقيه. ما كاينش لابو. هذا بو نورمال فوالا بو نورمال ميكست. il était bien, le prix correct. Après je trouve que هادو ديال غارني كيتسالاو دغيا ما عرفتش علاش مي جي لامبرسيون كيتسالاو دغيا. فوالا كوا لي في كيسولوني ديما كونسيلنا شي جل نيطواي نقدروا نلقاو في لي غران سيرفاس راه هو هذا. ceux de chez Garnier ils sont magnifiques. J'ai fini la crème nutritive anti-dessèchement du nourrisson au senior extra méga ديال اديرما اللي دايره بحال هكا. كان فيها 400 مليلتر. هادي دوزت ليا ليترالمون عام ونص تقريبا ولا اكثر باش ساليتها وعاد باقي لاصقين فيها في القناه ما بقاش كتبغى تطلع ليا بهذا بش دونك لحتها. il était bien كتهيدراتي مزيان لابو خصوصا فاش كنت كندير ايامات اللي كندير السبور. دايوغ جو في ريبروندر دابا منين ولا عندي شويه الوقت جو في ريبروندر. الايامات اللي كنت كندير السبور كنت كنحس بلابو ديالي بدات تنشف شي شويه ولا تيغاي ديال لو كور ديالي. وفاش بديت كنستعمل هذا فريمون كان كي ابيزا ليا وكيرطبها. دابا مع الايامات البرد جايه جو كونساي الا كنتو في ايامات البرد كينشف لكم لو كور ديالكم الجلده ديالكم كتبدا تقشر جو كونساي بحال هادو. سي دي فورما اللي تقدر تستعملها العائله كامله كبير كيدوز مده كبيره. جون انا كنت كنستعملو بوحدي دوز ليا اكثر من عام ونص. فوالا ساليت هاد لو جيل فيجيتال جي نيتويان ultra fraîcheur ديال Yves Rocher. il était pas mal. عادي moi je préfère صراحه دوك ديال Garnier. il était pas mal. le truc que je reproche لهاد لي جيل نيتويان ديال Yves Rocher كتحل هادي كيهود لك اون كونتيتي كبيره دوكو دغيا كيتسالاو حيت شاك فوا كيهود لك اكثر من لا كونتيتي اللي غتحتاج تستعمل. ساليت هاد لو جيل دوش ديال كوتيتش. هذا بوم دامور ناري طلعت بدات تزعزع تصاور تمايا. هتهودي من تما ولا ما تهوديش؟ هذا باغ كونطخ كيبقى شي شويه مورا الدوش. يسون فريمون ترو بون. غادي نعاود نشريه مي بغيت نجرب حاجات اخرين بور لو مومون. ساليت هاد لا كريم بور لو كونتور دي يو ديال كيز. هادي راكم عارفين شحال كنت كنبغيها. زوينه بزاف كتهيدراتي مزيان surtout pour le soir. كنت كندير une grosse couche pour bien hydrater le dessous de mes yeux. sinon لا كنتو تستعملوها تماكيو موراها خاصكم ديروها تصبروا واحد شي شويه مما دخلات مزيان. جون سيرو فطرو ولا شي حاجه ديروا لا روتين ديالكم دو سوان سيرو فطرو من بعد عاد رجعوا ماكيو. elle était très bien. عندي واحد كونتور دي يو اللي كنستعملو دابا. je suis pas trop convaincue. je pense une fois نساليه
غادي نمشي نهبط لاسباني حيتاش لاسباني جو suis à 15 minutes de l'Espagne و تما كاينين بزاف ديال المحلات ديال كيلز. جو serai pas obligée de passer par le site internet pour l'avoir. ساليت هاد لا ميني بون دو سير فرويد ديال كارفور qui coûte rien euro quelque chose بحال هكا. pour كنت généralement je l'utilise pour m'épiler ici. كيحيدو مزيان غير هما خصك فريمون تجر مزيان سينو كيخليو لي بتي بوال اللي كاينين اللي كيكونوا فريمون صغيورين كيخليوهم لما جريتوش مزيان. ساليت هذا ديال نخطه هذا اللي خضر سميتو فريشيسي فريشيسي بريف خاطر داك الهوا اللي هذا المهم سي اون اودور با ترو فريش. المهم ما عجبنيش بزاف هو ايتيان اي تو ولكن ما عجبنيش بزاف. هذا سي بلو براتيك كو هادوك اللي هكا علاش ما كيخليش لي تراس اي تو. سي سور جو في راشتي مي جو راشتي اون اوتر اودور. هادي ما كانش عجبتني بزاف مي عجبتني في الاول مي ابري بلوشيزاسيون طلعت ليا فراسي. نوتر ديال نخطه انا كيعجبوني ديال نخطه دوبوي كو جو سوي سور يوتيوب ديما كنوريكم في لو برودوي فيني 2 و 3 ديودورون نخطه حيتاش كيعجبوني. ساليت هذا جديد قالك زعما فيه هادي ديفيز هاد الدويره كيخرجوا منها اللعيبات. هذا ريحتو كان زوينه هذا ريحتو كان زوينه عجبتني. 48 heures هذا ما فيهش الالومنيوم سون سيل d'aluminium في بلاصه الالومنيوم دايرين المغنيسيوم. باغ كونطخ هذا il était moins efficace que الاخرين اللي فيهم الالومنيوم. جو سي كو سي با بيان مي جو تروفي كو هذا il était moins efficace. جون فاش كنت كندير شي اكتيفيتي هكايا اللي كنعرق فيها ما كانش كيشد بزاف.